Okay, yeah. في مخي عايش وحدي، كي تضحكوا عليا العبيد، ما يهمنيش انت شكون ولا شقديت. الناس تسمع في كلام عبيد تقول يحكي عليا، ما انا نحكي وجاتي خاطر وحدي اللي تضريت. برشا عبيد تراني تقول ربو كي psycho، خاطر style philosophique يحكي لك برشا كلام. اما انا ما نستعارش، قارني ب rappeur قوي، ننسبيري من اغنية نحكي لك على وهام. الراب في برشا ستيلات، style هذايا كبش فيا، بس اللي في شخصيتي انا وحدي من غير حد باش نكمل وباش نعيش. نرضى في الدمعة في عينيا، كل الكلام الكل موجود بشوي باش يتجبد. انا اثنين مانيش واحد، انفرنو كي سكونا وانا كي تادوري يوجي. نعمل برشا حاجات، مازال عندي امنيات، مازال نكتب في بارات، نتعلم في الشخصية ونفسر بالمفردات. نغني نوعي جيل، مانيش gang مخدرات، انا رو شخص تقي همي الصلاة. هذيك علاش يا ناس نقول لكم حاجة برك، الراب خدمة وتضحيات. كي تخمر فيك البيتات ساعات يحكي على البلاد، وانت اللي تبني شخصية كيف تعيش في عالم يحطم ما في الشخصية. بالافتراء والظلم غمنا الاحترام، عيشوا في غابة تقتل كل انسان بالسبيل. طلعوا في جيني يدمر كل يوم ولي حطام، ما غنيش على اللحام خاطرني مانيش نسلك. كيف تبعد على الدين طريق الظلم تسلك، وين نربط في اسلاك في système في mémoire. نعرف انت باش تعيش شخصيتك تولي بولار.